خبر صار ومفرح من كل الناس اللي كيمشيو حتى الضمان الاجتماعي باش يقدموا الوثائق باش يستافدوا من التعويضات العائليه اللي هي فلوس ديال الدراري. الضمان الاجتماعي سهل على الناس باش يقدموا المعلومات هما في البيت ديالهم. فتحت بوابه الكترونيه اللي هي تعويضاتي، يمكن لك تقدم المعلومات وانت في البيت ديالك بلا ما تعاني، بلا ما تمشي حتى الضمان الاجتماعي. فخلوكم معنا وشوفوا معنا هذا الشرح كيفاش نقدموا الوثائق المطلوبه من الهاتف. ما نطولش عليكم وندخلوا معكم مباشره في الشرح ديالنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إخوان السلام عليكم، تبارك الله عليكم. تحية لكل المتتبعين، كل المحبين اللي كيدعمونا وكيساندونا في هذه القناة المتواضعة. حقيقة كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم والتفاعل والتعليقات الرائعة اللي كتخلونا. المهم الاخوان، اليوم جبتكم واحد الخبر اللي هو صار ومفرح، وغادي نشرحكم كيفاش يمكن لكم تقدموا الطلب او المعلومات بالنسبه للناس اللي هما عندهم الابناء في المدرسه ووصل السن ديالهم 12 سنه، اللي كل عام كيمشيو يجيبوا الشهاده المدرسيه باش يديوها للضمان الاجتماعي باش يستافدوا من التعويضات العائليه اللي هي فلوس ديال الابناء. الآن مباشرة من البيت ديالك من الهاتف يمكن لك تقدم المعلومات بلا ما تخسر فلوس ديال التاكسي وتمشي حتى للوكالة وتضيع الخدمة وتضيع الوقت. وهذا الموقع محلول وخدام 24 ساعة على 24 ساعة. قبل الإخوان ندخلوا معكم في الشرح ديالنا، عندي واحد الطلب كدعم لهذه القناة باش تزيد تواصل في العطاء ديالها ومن أجل البحث عن المعلومات. وهذا الشيء الإخوان اللي كنقول لكم ماشي غير من راسنا أو كنسمعوه من عند الناس، وإنما هذا الشيء هذا كنجيبوه من الأصل ديالو عند الموقع ديال الضمان الاجتماعي، كيجيبوكم المعلومات الصحيحة والمؤكدة. لذلك الإخوان الطلب ديالي بغيت نوصل ل 50,000 مشترك في هذه الأيام إن شاء الله. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله بغيت نوصل فيه 200 لايك، بغيت 200 لايك. فاللايكات والتعليقات كتخلي اليوتيوب طلع على الفيديو باش يوصل أكبر عدد ديال الناس. المهم الإخوان ما غاديش نطول عليكم وندخلوا معكم ونشرحوا لكم من هذه البوابة. خليكم ندخلوا الآن عبر الهاتف، غتشوفوا كيفاش نتسجلوا الابناء ديالنا. خلوكم معنا اخوان. كيف ما كتشوفوا معنا حنا الان في جوجل. اول حاجه غادي نعملوها الاخوان، غنجيو لهاد ثلاثه النقاط اللي في الاعلى هانتوما كتشوفوا هنايا، هاد ثلاثه النقاط غادي نضغطوا عليها وغادي نفعلوا هاد العلامه هذه كيف ما كتشوفوها معنا، الموقع الالكتروني. ملي كنفعلوا هاد العلامه فحال اللي خدامين من الحاسوب. فخليكم معنا. اول حاجه الاخوان نجيو هنايا غادي نعملوا www.masinesis.ma، نعملوا ذهب مباشره غتدخلنا للصفحه الرئيسيه. المهم الاخوان هذه هي الصفحه الرئيسيه ديال البوابه. هنا كنا شرحنا لكم الناس اللي بغات تسجل لغير اجل، عامل غير اجل، كنا شرحنا لكم كيفاش تسجلوا. هنا من بعد كتوصلوا بالكود كيمكن لكم تدخلوا الحساب ديالكم من هذا الاختيار الاول. هذه هي البوابه ديال تعويضاتي اللي فتحتها الضمان الاجتماعي. غادي نضغطوا عليها تعويضاتي. هانتوما كتشوفوا من بعد ما دخلنا
هنا كيقول لك الرقم ديال التسجيل اللي هي رقم التسجيل ديال بطاقة الضمان الاجتماعي. هنا غادي تعدل تدخل الرقم السري ديالك. نتلاقاو الاخوان من بعد ما ندخلو الرقم السري ورقم التسجيل. من بعد الاخوان ما دخلنا رقم ديال التسجيل ديال الضمان الاجتماعي وكلمة ديال السر، مباشرة كيدخلوا لنا الصفحة الرسمية ديال البوابة. هانتوما كتشوفوا هنا كيعطيونا الاسماء ديال الناس اللي كيستافدوا من التغطية الصحية من هاد البطاقة هادي، وكيعطيونا هنايا العدد مجموع ديال النقاط، كيعطيونا اخر ديكلاراسيون. بغينا نسجلوا الابناء ديالنا، غتجيو معنا هنايا كيف ما كتشوفوا هنايا. بعد ما ضغطنا على مخصصات العائلية كيدخلونا لهاد الصفحة هادي. هنا غادي نجيو نختاروا هاد الاختيار هذا وغادي نضغطوا عليه، مباشرة كيدخلونا لهاد الصفحة هادي. نجيو هنا للأسفل وغادي نعمروا هاد المعلومات هنايا. من بعد ما غادي نعمروا هاد المعلومات هادو غنضغطوا على فاليدي، مباشرة غيعطيونا نختاروا هاد الاختيار الثاني اللي هي الشهادات. من بعد ما غادي ندخلوا الشهادة ديال المدرسية ديك الرقم السري ديالها، غادي نعمروا ديك المعلومات كاملة وغادي نعملوا فاليدي، وغادي يتم التسجيل ديال الابناء ديالنا مباشرة من الهاتف بلا ما نبقى نمشيو حتى للضمان الاجتماعي ونخسروا فلوس التاكسي. المهم الاخوان هذا هو الشرح ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا فهمتوه مزيان. المهم الاخوان هذا هو الشرح ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله نقدر في الايام القادمه نعمل لكم فيديو خاص كنشرحكم فيه كيفاش تسجلوا الابناء ديالكم من هذه البوابه اللي فتحتها لاسينيسيس، ويكون شرح مبسط على هيدا ومعلومات دقيقه ان شاء الله عز وجل. المهم كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، خلونا الراي ديالكم والتعليقات ديالكم، واللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي تحت في التعليقات وان شاء الله نجاوب عليه، واي اسئله غادي نرد عليكم باذن الله عز وجل. فجزاكم الله خيرا. والان بالامكان ديالك تسجل الابناء ديالك. هذه بالنسبه للتعويضات العائليه. وهذه البوابه هذه كيف ما قال الناطق الرسمي ديال المديريه ديال الضمان الاجتماعي، قال دابا واحد 6 اشهر اللي هي نصف السنه غيتم فتح هذه البوابه، تكون شامله لجميع الوثائق وجميع التعويضات الضمان الاجتماعي، بالنسبه للتقاعد، التعويض على المرض، كل شيء غيبقى ان شاء الله يتعوض من هذه البوابه، ولكن بعد 6 اشهر ان شاء الله. كنتمنى الاخوان ما نكونش طولت عليكم، ويكون الشرح ديالي بسيط باذن الله عز وجل. خلونا التعليقات ديالكم واللايكات ديالكم. بغينا الاخوان نوصلوا هذه القناه ل 50,000 مشترك في الايام القادمه. فاي واحد كيشوفني لاول مره يضغط على جرس الاشتراك ويفعل الجرس باش دائما يتوصل بالجديد. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله.